عسلامة، أهلا وسهلا، مرحبا بكم مرة أخرى في بودكاست إيكولوجيا. معكم عرفات بن مرزو ككل مرة باش نستضيف ضيف باش نحكيو على كونسيبت اللي يهم بطريقة مباشرة العالم متاع الكونسيرفاسيون والعالم متاع الإيكولوجي. بودكاست إيكولوجيا هي مجموعة حلقات بودكاست من تنظيم ستارت اب وايز وبالاشتراك مع جمعية اكسبلوراليس وبتمويل وتأثير من الفونداسيون فريدريش البرت. اليوم باش نحكيو على اون تيماتيك مهمة في العالم اللي نعيشوا فيه كل يوم، في اللي نواجهوا فيه كل يوم، اللي هي الاغريكولتور. الاغريكولتور ككل يعني موضوع تيماتيك، يعني قاعدة تواجه في تحديات كبيرة في العالم هذا متاع العولمة، العالم متاع الكونسوماسيون، العالم متاع يعني لي شونجمون اللي قاعدين صايرين. دونك في وسط التيارات الفكريه في الميدان نتاع الاغريكولتور، دونك ثم شكون اللي ينادي باغريكولتور مختلفه، يمكن تكون مستدامه اكثر، يعني تعطي في تصورات جديده باش تنجم تتاقلم مع الواقع اللي قاعد صاير تو في العالم. دونك اليوم معنا مره اخرى الياس مكشر. اهلا، مرحبا بك عسلامة. الياس مره اخرى. عسلامة دونك عليكم. اليوم كيف ما كنت نحكي، هذا الموضوع الاساسي اللي انت جيت باش تحكي لنا عليه، اللي هي الاغريكولتور اهم. ديورابل. durable. دونك Oui, التنميه الفلاحه المستدامه. oui. دونك احكينا عليها شويه من منظورك انت وتاريخها وكيفاش التصورات نتاعها في الواقع التونسي. Oui. بالنسبة l'agriculture durable معناتها pour comprendre, pour définir ce que c'est que l'agriculture durable, نحاولوا ساعة نفهموا qu'est-ce qui fait qu'une agriculture soit non durable. معناتها الفلاحة elle se pratique معناها selon différentes méthodes وفما les méthodes surtout industrielles اللي هما ils sont jugés معناتها non durables. Donc ذيك علاش فما عباد بدات تخمم في de nouvelles approches alternatives et pour faire une transition écologique de l'agriculture. Donc les défis auxquels fait face معناتها l'agriculture moderne هذيا industrialisée, principalement معناتها فما عندي ليستة قدامي. نجمو نحكيو مثلًا على la dégradation du sol معناتها des sols. Les sols c'est une ressource limitée ماهيش زادة illimitée معناتها تنجم بلاصة تلقى فيها التربة من بعد مدة كان تصير فيها برشا érosion وكل شيء تلقى روحك على الحجار طول. والتربة هاذيك تمشي للبحر. دونك لهنا الفلاح معناتها pour que son agriculture soit plus durable لازمو يخدم أكثر على الpreservation du sol. وقد ما يكثّر من الحرث ولا قد ما يكثّر من الدواء، الدواء اللي هو يقتل la vie du sol خاطر le sol زادا c'est un habitat pour معناتها des milliards d'espèces معناها اللي يعيشوا تحت في التربة. دونك لهنا الفلاح لازم يعرف كيفاش يبريزيرف لا في دو سول هذيك pour préserver le sol. Parmi les défis زادا نحكيو على contamination des nappes مثلًا. les na البيستيسيد بالازوت مثلًا الأمونيتر تلقاه من بعد في الماء، والا حتى les nappes اللي يتربطوا ببعضهم يولي ماء مالح معناتها تصير معناتها ناب مالحة تولي liée à une autre nappe حلوة يولي كلّه مالح. دونك عندنا في تونس هذيا مشكلة كبيرة خاصةً في الجنوب، اللي معناتها لهنا نوليو لازمنا نردّوا بالنا كيفاش نستعملوا المياه الجوفية ونقصوا منها le maximum. معناتها on valorise مثلًا ال مياه الأمطار وتنحكيو من بعد كيفاش. معناتها pour parler des défis معناتها اللي يعيش فيهم الفلاح توا، عندنا زادا la dégradation des conditions de travail معناتها الفلاح كي يخدم توا مش كيما كان يخدم قبل، ماشي وتصعب. عندنا l'endettement des agriculteurs زادا هذاك كي يبدا فلاح معناتها مسال ويفلس، معناتها فما برشا بلدان معناتها كل يوم فلاحة تنتحر كاريمون معناتها في جرة هالendettement هذايا. دونك هذاك سي ان دونجي بور لاغريكولتور معناتها ككل. إنه الفلاح يكون معناتها تعب برشا. عندنا لو مانك دو ريسورس معناتها كو سو سوا فلوس والا ماء والا معناتها ماشيه وتنقص لي ريسورس في الفلاحه. الجفاف بيان سور خاصة في تونس معناتها المدة اللي ما تصبش فيها المطر بكل ساعات طويل برشا.
دونك هذيك تنجم معناتها تقضي على الفلاح. لي زينونداسيون زادا كيف ماشيين ويكثروا. اي بيان دونك سور كي تجي تقص انت انا بيتا ناتوريل وتعملوا مونوكولتور هكا على دي سنتين دكتار بدلت انت ديجا آه. السيستيم ليكيليبر اغريكول نتاعو نتصور ثم حاجات اللي نجموا يكونوا اكستريم يعني. أي بيان سور فما دي زيكو سيستيم كاملين تنحاو دونك ليكيليبر ناتوريل معناها تبدل. الفلاح قاعد يعيش توا في لي ريبيركسيون نتاع الحاجات هذيا معناتها معناتها مثلا الريح يولي اقوى اذا كانت تنحي انت الاشجار، الريح يولي اقوى. تولي فما اكثر جليده معناتها اللي تقضي زاد على اصابه كامله. الجفاف كيف دونك هذوما لي ريبيركسيون نتاع لي زاكتيفيتي هيومان معناتها كيفاش معناها قد تقصوا برشا العباد ولي ديزيكو سيستيم كاملين تبدلوا. فما الأمراض زادة ماشية تكثر. نحكيو الأمراض عند العباد وعند النباتات زادة والحيوانات، خاصةً كي تعمل معناتها monoculture كيما حكيت كسوا في النباتات ولا في الحيوانات. معناتها توا الكورونا برشا أمراض أخرى معناتها جات الإنسان à cause des élevages معناتها هذوما intensifs اللي هما يخلقوا الأمراض واللي هما يهدّوا زادة في الاستدامة متاع الفلاحة. فما الdépendance aux intrants بصفة عامة معناتها إحنا في تونس مثلًا فلاحتنا elle est dépendante معناها من الدوا جاي من برا، من الزريعة اللي جاية من برا، من معناتها des machines اللي مصنوعين من برا واللي قطيعهم من برا. دونك هذيا c'est une dépendance aux intrants اللي تخلي فلاحتنا مثلًا في تونس elle n'est pas vraiment durable معناتها كان تصير حاجة كيما الكورونا ولا أكبر ولا معناتها يوليو ما عادش اي تجينا. الاكتفاء معناش دونك مثلا اكتفاء ذاتي في القمح يعني آه. حاجات هكا اللي نحن نكونسوميوهم ديجا ما. داير هذيك فكره اخرى يعني شنيا لي براتيك كولينير نتاعنا شنيا آه. تقاليدنا في الماكله هذاك تاثر زاد على لي لون تاع أي لازم لاغريكولتور ماسيف. لازم فلاحة تكون adaptée زادة للي besoins locaux معناها نتاع تونس وكل. mais pour qu'elle soit résiliente et durable لازمها تكون le moins dépendante possible des intrants معناتها اللي جايين من البر. معناتها شفنا في تونس une pénurie de أمونيتر معناتها تقطع مدة. دونك تصور أنت وقت اللي الفلاحة معملة على مونيتر وما تلقاش المونيتر مشات الصابة معناتها السيزون مشات. دونك سي تري دانجرو معناتها الحكاية هذي. فما لا ديبوندونس او مارشي معناتها دي مارشي انستابل توا الفلاحة معناتها برشا منهم عبارة تلقى واحد مثلا زرع بصل يمشي وقرية كاملة يزرعوا معاه البصل معناتها يتبعوه فهمت. كي الناس كل تزرع البصل من بعد سوم البصل يتيح دونك كلهم يخسروا. دونك سي عبارة تقميرة هما معناتها كل عام يباري سور معناتها فلاحة معينة يزرعوها ومن بعد سوامها الناس كل تزرع سوامها تطيح يلقى روحه مسال. دونك لي مارشي سون انستابل والفلاح ضايع معناتها في وسط المارشي هذا ويلقى روحه ديما معناتها هو أكبر خاسر. دونك هذيك زادا سامي اون بيريل لاغريكولتور ككل معناتها كي يبدا الفلاح زادا معناتها ضايع في وسط المارشي هذايا الانستابل. فما ليكزود رورال زادا كي الفلاح زادا يفلس والا يبدا يلقاها مشروع معناتها خاسر ولا صابت يعني. فوالا يولي يهاجر. دونك تلقى عندك انت دي ريجيون معناتها رورال اللي ما فيهاش معناتها دي جون اللي باش يخدموا الفلاحه. دونك هذاك زادا سامي اون بيريل الفلاحه ككل. فما لا مالتريتونس. سامحني كي نقولوا الفلاحه سي مفهوم الفلاحه اللي نحن توا نعرفوه على قليل الجينيراسيون تاعنا يعني 30 سنه الاخرى. خاطر قبل الفلاحه كانت حاجه اخرى كانت حاجه ابسط يمكن ديورابل اكثر يعني. وي معناتها اذا كان نحكيو على الفلاحه ك مود دو برودكسيون معناتها نتاع ماكله اون فادير سورتو فهمت. كو سو سوا في الارض ولا في البحر معناتها كيفاش معناتها on cultive la terre ولا la mer زاده pour avoir de la nourriture. Donc le mode de production il doit être durable. إذا كان أنت le mode de production il n'est pas durable باش تلقى روحك في impasse من بعد باش تلقى بحر بلا حوت مثلا باش تلقى أرض ما تنتجش. باش تلقى معناتها أراضي ما فيهمش فلاحة فماش ناس تعرف ولا فما زاد لو سافوار فير انسيسترال اللي هو قاعد يضيع معناتها ولينا نعملوا ياسر على ماشين مي برشا سافوار فير معناها اللي عاشوا به جدودنا دي مليي داني قاعد ينقرض.
الزريعة زادا قاعدة تنقرض، معناتها الزريعة كيف أدابتي للكليما متاعنا، ما تمرضش، ما تستحقش برشا ماء، ما تستحقش لهوة، دونك كيف فما حتى زريعة تتحمل الماء المالح، فما معناتها قبل كانوا فما دي كوميونيتي في مثلًا في تونس في العالم الكل، تلقى كل بلاصة عندها زريعتها اللي يزرعوها معناتها من غير ما يستحقوا هاك اللوجيستيك الكبيرة معناتها متاع الفلاحة تو، الدويات والماء دونك هاذوما زريعة قاعدة تنقرض، معناتها إذا كانت تنقرض باش تعاود ça va prendre des dizaines آه. d'années معناتها باش نعاودوا نبنيو ال on va dire la banque des semences نتاعنا معناتها، فهمت؟ اللي في هي تونس عندنا بلاصه يعني فيها لي سومونس. أي فما البنك دي جين معناتها تابعة الدولة وتخدم في خدمة باهية معناتها، ما تنجم معناتها surtout سي اون براتيك فما اغريكول يعني فلاحة، الفلاحه فما فوالا فلاحة تحسها. des individus اللي هما ils sont très peu mais de plus en plus معناتها قاعدين يزيدوا تو، اللي قاعدين معناتها avec un acte militant معناتها قاعدين يكثروا في الزريعة قديمة عربي متاعنا، وفما اللي قاعدين انا زادا نحسها سوفرينتي اغريكول يعني حاجه أي تبعتنا لازمها تبقى لنا ما أي تضيعش voilà يعني. donc الزريعة c'est un sujet central في معناتها الdurabilité نتاع l'agriculture ككل. وفما باش نحكي حتى la maltraitance des animaux مثلًا، معناتها كي تبدا فلاحة فيها الculture intensive سي هكاك فري نتاع معناتها les générations futures elles vont pas accepter معناتها que les animaux soient maltraités معناتها بالطريقة هاذيك. كيف الدجاج ولا voilà donc باش يجي وقت باش يتمنعوا الحاجات هذيا معناتها donc qu'est-ce qui fait qu'une agriculture durable? C'est une agriculture qui peut dépasser les défis هذوما الكل، معناتها qui peut faire face les défis هذوما الكل. دونك معناتها أنا واحد من الناس بحكم معناتها الإكسبيريونس نتاعي في البيرماكولتور عاونتني برشا باش تكون عندي معناتها هكا une certaine vision à certaines problématiques liées à l'agriculture مثلًا في تونس. خاطر هي la permaculture en soi elle peut être une réponse pour l'agriculteur باش يكون système agricole. Là on parle de système agricole. Système agricole نتاعو يكون durable. Donc système agricole نتاعو باش يكون durable ينجم il applique certains principes de permaculture. معناتها de design de permaculture. منها مثلا parmi les principes c'est utiliser valoriser la diversité. معناتها وقت اللي الفلاح مثلا au lieu de pratiquer de la monoculture عنده des centaines d'hectares يزرعهم نوع بركة متاع نباتات يولي il intègre un deuxième معناتها une deuxième plante une deuxième culture par chevauchement ولا مع بعضهم فرد وقت ولا mais هما généralement les plantes de la même famille ils sont en compétition يدخلوا en compétition يشربوا نفس quantité متاع الماء يمرضوا نفس الأمراض ياكلوا نفس les nutriments. Par contre كي تزرع des variétés différentes مثلا des espèces différentes وقتها فما الفينومين ساعات دو سامبيوز معناتها يسو كومبليت وما يقلقوش بعضهم، واحد عروقه تهبط لوطه واحد عروقه تبدا دو سيرفاس. كيما نشوفوا في الغابه فما اشجار تطلع الفوق، اشجار دي معناتها دي زاربوست دي زاربوريسو دي بلانت غرامبونت، كل واحد ياخذ بلاصته ويفورم ان ايكو سيستيم برودكتيف معناتها فينالمون. Donc, في البيرماكولتور on s'inspire de la diversité de la forêt et on essaie de l'appliquer معناتها حتى في المونوكولتور. معناتها في تونس مثلا عندنا الزيتون تبارك الله مزروع معناتها بالكدا بعلي حاجه خارقه للعاده، مي مازال معناتها اغلبيته بعلي مي فما مهدد بامراض. توا فما امراض في ايطاليا وفي اسبانيا اللي تسرح في الهناشن نتاع الزيتون وتاكل معناتها دي سنتين ديكتار معناتها كي تسرح. دونك لهنا pour renforcer معناتها la résilience مثلا نتاع السيستم agricole هذا اللي ينتج في الزيتون on peut réfléchir مثلا intégrer d'autres plantes كيما مثلا الخروب اللي هو c'est une légumineuse معناتها une autre espèce de famille que الزيتون اللي تنجم تنفع الزيتون خاطرها elle fixe l'azote dans le sol معناتها en symbiose avec les bactéries. donc عبارة أمونيتر عندك في التربة باش تزيد من الخروبة هذيك. c'est un arbre indigène معناتها تونسي تنجم تقول أصله donc من الميديتيراني. il va attirer beaucoup de biodiversité locale
باش ينتج مثلًا الخروب، باش ينتج حتى الزريعة نتاع الخروب تتباع دونك ويتحمل العطش دونك ça peut être une solution معناتها on intègre مثلًا des caroubiers on peut créer toute une économie معناها أخرى يعني parallèle يعني كيما عملنا مع الزيتون. كتوجه نتاع فلاح يزرع في أرضه والّا كتوجه نتاع سياسة الدولة؟ للزوز، للزوز. معناتها ça va de soi بالنسبة لي أنا، معناتها on doit expérimenter حاجات هكايا. تنجم مثلًا on intègre جوجوبية مثلًا السدرة اللي تعمل العسل معناتها العسل نتاعها معروف، معناتها تنجم تخلق économie أخرى اللي تحمل العطش السدر. الكرموس نجمو نكثروا نزرعوا بين الزيتون مثلًا كرموس، معناتها on doit expérimenter حاجات هكا pour rendre le système agricole plus résilient. فما une autre solution معناتها زادة simple أنا قاعد نشوف الحلول اللي تنجم تكون معناتها le plus accessible في تونس معناتها، فما عندنا les haies توا قاعدين نخدموا مع Exploralist في projet على promotion des إمم. haies. Donc les haies زادة c'est une solution معناتها pour renforcer la résilience d'un système agricole. معناتها أنتِ عندك أرض إذا كان ندوروها نحنا بأشجار de préférence أشجار indigènes bien sûr qui va معناتها attirer la biodiversité locale وتبدا متأقلمة معناتها مع الميليو نتاعنا وتعيش معناتها en communauté معناتها عندها كما قلت لك في الغابة الأصيلة تلقى الأشجار الكبار les grands arbres تلقى les arbustes تلقى les arboriceaux وتلقى البيوديفرسيتي اللي تعيش معاهم الكل العصافر وتلقى la vie du sol اللي تعيش معاهم دونك هذاك علاش dans les haies نشجعوا أن نزرعوا الأشجار اللوكال مثلا كالتوس جاي من أستراليا ما عندوش لي زاربوست اللي يعيشوا معاه ولي زاربوريسو اللي يعيشوا معاه ما عندوش أصلا البيوديفرسيتي اللي تعيش معاه دونك يضر أكثر من اللي يقلق دونك ماذا بينا نزرعوا أشجار لوكال فرويت نجم تكون فرويتيير معناتها كيما يعني الA c'est-à-dire c'est des séparations بينات les terres فوالا agricoles في يعني الليميت نتاع الأرض حاجز نباتي يعني. une lignée d'arbres. Donc lignée d'arbres il vaut mieux تكون la plus diversifiée possible أنواع أشجار محلية وتنجم تكون منتجة معناتها كيما الرمان الكرموس العنب نجمو ننتج حاجات هكايا. Ça dépend الهدف نتاع الإيه هذيا خاطر الإيه elle peut jouer plusieurs rôles معناتها تنجم تكون une haie de clôture une haie défensive معناتها تنجم تزرع فيها أشجار اللي فيها الشوك معناتها كيما الرمان الجوجوبية ولا حتى الهندي تنجم معناتها اون اي انتي ايروزيف معناتها عندك بونت مثلا تحب توقف ليروزيون فيها تعمل اون اي اون لين دو كونتور اون اي بريز فون معناتها عندك بلاصه ينفخ فيها الريح برشا ولا تعمل لك جليده ولا خاطر الريح يشيح الماء اكثر من الشمس معناتها ساعات دونك كي توقف الريح تنقص من ليفابوراسيون دو في الارض نتاعك دونك اون اي بريز فون سي تري امبورطون عندنا لي اي مثلا تنجم تعمل اي fruitière اون اي millifère اون اي معناتها لي اي اون اي دو معناتها tout simplement ornemental معناتها pour améliorer le paysage قبيله حكينا على les conditions de travail d'un agriculteur معناتها لي اي elles fournissent de l'ombre والفلاح معناتها كي يبدا يخدم في الشمس معناتها فينالمون معناتها سي indigne معناتها كيما ما نعرفش معناتها سي يعني dégradant تصنع un cadre plus فوالا بلوز agréable plus pour travailler agréable. pour travailler إمم. معناتها دونك يبدا فما اشجار يبدا فما الظل كو سوا العباد ولا حتى الحيوانات معناتها الظل توا سي امبورطون دونك الاي elle offre beaucoup d'avantages وراس مالها معناتها جوست الليني نتاعك معناتها تزرع tu la protèges tu la préserves وتزرع فيها معناتها أشجار اللي ساهلة معناتها اللي تنبت اللي كي ont beaucoup de chance أنها تنبت ومن بعد تستغلها الإيه هذيك معناتها كي تصبرها ولا كي تنظفها ولا كي تجمعها دونك تدخلها في الإيكونومي سيركولير تنجم تستعمل اللوح نتاعها زادا باش تعمل بيه بوات شوفاج ولا تبني بيه ولا ولهنا الإيه معناتها كي حكينا قبيله على سيستيم انتجري معناتها والديفرسيتي تولي انت السيستيم اغريكول نتاعك متكون مثلا من مونوكولتور دخلنا فيه اون اوتر اسبيس ولا اون بوليكولتور معناتها الديبوندونس بارابور او مارشي مثلا نقصت ميساج إمم. كان البطاطا سومها طاح انا عندي معاها مثلا البصل إمم. دونك يمنع دونك قد ما تكثر
قد ما خير، قد ما تكثّر من الإنتاجات نتاع الضيعة نتاعك، قد ما tu dépends moins des marchés. فهمت؟ هذاك علاش في les fermes agricoles تلقى presque كل شيء، معناتها تلقى الخضرة، تلقى الغلة، تلقى العظم الحربي، تلقى l'écotourisme زادا. l'écotourisme c'est une source de revenus importante. معناتها أنا في رأيي لازم الفلاح الكل تعرف شنو هو l'écotourisme وتحضّر روحها للécotourisme، أنها تستقبل عباد que ce soit من برا ولا حتى توانسة ولا l'éco éducation زادا الصغار باش يعرفوا الفيرما، باش يعرفوا معناتها ينجموا يساهموا finalement في l'économie نتاع هذايا السيستم agricole. Donc le système agricole كي يبدا complexe يبدا فيه plusieurs sources de revenus, plusieurs bases، يبدا يولي plus résilient. فهمت؟ مهم. والA c'est l'une des approches اللي باش تحسّن معناتها من الproductivité نتاع السيستم agricole نتاعو و elle va renforcer sa résilience. باهي. انت خرجت قبيليك من البيرماكولتور يعني وعطيت فيها خذيت منها كلكو فالور وحطيتهم في الكونسيبت تاع الاغريكولتور ديورابل. يعني نحب نعرف ديجا شنو هي الفرق بيناتهم، كي سانسبير دو كي، و اسكو ثم حاجات ثم دي ريغل في الاغريكولتور ديورابل اسكو اون بو ابليكي، يعني على عكس البرماكولتور اللي هي سي بلوتو ان ابروش بلوتو انديفيدويل كومينوتير، سي يعني ريفليكسيون دو سوا. في الاغريكولتور ديورابل يعني كيفاش تنجم يعني تواجه السيستم اكتويل اللي موجود الاغريكولتور، كيفاش تنجم تكون رومبلاسونت، يعني اون دوتر تيرم كيل سون لي ميكانيزم اللي ينجموا يخليو يعني يصير تطبيق نتاع الاغريكولتور ديورابل. هو l'agriculture durable le terme معناتها خرج من les années 80 je crois. معناتها l'ONU à travers la FAO عملوا معناتها une définition اللي finalement على معناتها على 4 حاجات هما يقيسوا شنو هي l'agriculture durable. donc عندنا l'efficience économique، معناتها لازم un système agricole اللي qui consomme un minimum de ressources. Quand on parle d'efficience, minimum de ressources, maximum de production، يكون autonome، يكون économe. donc هذايا معناتها سي ان كريتير معناتها حطيتو لا فاو. فما ليكيتي سوسيال انه زاد يعمل il assure un revenu décent للفلاح، وانه تكون فما ايكيتي سوسيال معناتها في المجتمع عند الفلاح زاد يكون لاقي سا دينيتي. فما البروتكسيون دو لونفيرونمون بيان سور باش تكون الفلاحه ديورابل لازمها elle préserve la nature et l'environnement et les ressources naturelles. Ou fama tout ce qui est lié à la culture et l'éthique ou les communautés locales ou culture نتاعهم وثقافتهم ou les cultures ancestrales, les pratiques ancestrales. donc هذوما زاد لازم نلقاهم في l'agriculture durable. donc définition هذيا معناتها c'est un peu comme la permaculture finalement. elle est pas basée sur des règles, elle est basée sur des principes. معناتها أنت فلاحتك باش تكون مستدامة لازمها تعطي معناتها للفلاح معناتها كارو باش هو يواصل. لازمها تحافظ على لي ريسورس ناتوريل ديسپونيبل، تحافظ على الانفيرونمون تاعها. لازمها تستهلك مينيموم دو ريسورس سورتو لي ريسورس نون رينوفلابل، وتنتج أكثر ما يمكن. لازمها تنتج، ولازمها معناتها تقوي معناتها تحافظ على الكولتور لوكال وعلى لي براتيك لوكال. يعني بلوس دو كونسيديراسيون للفلاح، للبيئه، للارض، للبراتيك في حد ذاتها، اللي هو معناتها ماناش نراو فيه في الفلاحه الاندستريال معناتها اللي تلقى دي سنتين دكتار ماكينات معناتها ماشيه جاي لي ماشين. السوجا على فكره يعني دي ميليي بور دي مليون دكتار يعني من لي فوري يتقصوا كل عام باش يتزرع يعني السوجا. ودونك وفما ان فيت فكره معناتها موجوده برشا انه معناتها الفلاحه فينالمون ما تجيش كان بالدواء. الوغ كو الدواء معناها ولا هذوما لامونيتر ولا فينالمون معناتها تو يبداو يستعملوا فيهم معناتها ابخي لا دوزيام غير مونديال. في الدوزيام غير مونديال لوم سانتيتيزي لازوت في موليكول معناتها il a synthétisé عمل لامونيتر pour faire des bombes. بعد ils ont remarqué que ça booste معناتها les plantes. فهمت؟ donc عبارة
dopage معناها ils ont dopé les plantes les produits هذوكم عطاوها لامونيتر ولاو زاد عطاوها الفوسفات والبوتاس باش تعمل لامونيتر يعمل ورق بوتاس يعمل الغله دونك هكاك معناتها من بعد كي لقاوها يعطيوها في الفيرتيليزون هذوما ولات تمرض اكثر ولات بلو سنسيبل تنبت فيه الساعه وتعمل غله وكذا لا تيغ لي مالادي دونك ولينا نحطوا لها في لي بيستيسيد ونحطوا لها في لي فونجيسيد دونك سي دخلنا في ان سيركل فيسيو اللي ولات معناها عباره الارض نتاعك عباره عندك اي من بعد ولينا نستعملوا في لي ماشين لي غروس ماشين معناها لي تراكتور ولي موسيونوز باتوس كي بيس دي تون وكي يمشيوا على الارض معناها في لا كومباكت كومبليتمون ويقتلوا الحيوانات اللي فيها الكل ما عادش فيها هواء ومن بعد يعاودوا يحرثوها ويحطوا لها لي فيرتيليزون ويحطوا لها الدويات مي بالنسبه لي انا عباره عندك انت ارض عندك قلب ناتشوريل عطاه لك ربي ان كور كي با انت جيت لوحت في الزبله وقلت لي انا باش نصنع قلب ارتيفيسيال خير منه فهمت اور سي امبوسيبل انك تعمل خير من الطبيعه معناتها حاجه امبوسيبل معناتها ايه ما سي كوا لا ليميت دانترفونسيون دو لوم على خاطر في الاخر يعني سايمان دو لا كيفاش نقولوا ليغو دو لوم اللي وقت اللي نجم الى ميتريزي لو فو وقدم القدام وفهم التصور نتاع الحياه والى ميتريزي لا ماتيير يعني اي معناتها فما سي فغي فما لوم معناتها يلي قاعد يتعارك مع الطبيعه ويحب يظهر اللي هو اقوى معناتها سي سكي سي باسي معناتها اور معناتها في البيرماكولتور مثلا اون ترافاي افيك لا ناتور با كونتر معناتها لا ناتور اون بو با فير ميو اون بو با فير ميو كان باش تقعد انت تحارب في الطبيعه باش تقرش خاسر معناها خاطر قاعد تقص في الغصن اللي انت واقف عليه فهمت دونك لو جيني معناتها humain il est dans معناتها comprendre la nature وماناش في حاله نتاع مش حكايه ليميت دو لانترفونسيون حكايه comment l'homme il peut régénérer il peut créer معناتها un sol vivant un sol fertile un sol معناتها بالنسبه لي انا les sciences agricoles doivent se focaliser sur ça معناتها optimiser يعني créer un sol fertile. Or, ce qui se passe توا c'est comment معناتها produire massivement des fruits et des légumes اللي يجيو في الصنادق معناها مستويين ويجيو في السوبر مارشي مزيانين هذاك هو مي معناتها فينالمون لاغريكولتور توا قاعد تقتل في التربه معناتها بالدويات وبالانسكتيسيد ولي فونغيسيد وكل شيء واللي ماشين والحرث معناتها elle tue le sol فهمت لو سول افيك توت لا بيوديفرسيتي اللي تعيش فيه دونك يولي السول هذاك ديبوندون معناتها سي ان سيركل فيسيو اللي يدخلك في اون ديبوندونس او زانترون هذوما اي اون ديبوندونس او بترول معناتها اوسي فهمت اسكو ليماج نتاع لاغريكولتور دورابل تكون قريبه من ليماج نتاع لاغريكولتور تراديسيونيل وي هي فيها برشا من لاغريكولتور تراديسيونيل مي فيها زاد معناتها دي ميثود انوفونت معناتها يا بوكو دينوفاسيون سورتو فاس او شونجمون معناها توا يا بوكو دينوفاسيون وفما زاد معناتها كونت اون بارل مثلا دو بيولوجي لو سافوار هيومان اون بيولوجي ما عرفش بالضبط قداش مي il دوبل تو لي 5 ans معناتها احنا الانسان شنو يعرف على الكائنات الحيه وعلى الحياه في الارض معرفتنا قاعده الدوبل كل 5 سنين معناتها الحاجات توا نعرفوا اكثر برشا من قبل دونك نشوفوا لي براتيك انسيسترال وقاعدين نشوفوا زاده في قيمتهم خاطر ناجحين معناها مشاو بوندون دي ميليون تحسوا سي ان كومول نتاع ان فورم دانتيليجونس يعني ان سافوار فير اللي يتعدى وي لا سيونس كي تشوف احنا في تونس مثلا شيرة قابس كيفاش لي ترافو دو سول اللي يشدوا الماء نهار اللي تصب المطر تلقاها بحيرات مش واد يجري ويصب في البحر تلقاها في هذوكم البربر معناتها عاملوهم تلقاها في شيرة مطماطة واحد تمشي معناتها شوف دي فيديو انا مي هما خاطر ما تصبش مطر برشا تصب مثلا مره في العامين ولا ساعات 5 سنين ماشي من نهار اللي تصب المطر
ils ont appris à collecter c'est tout فهمت ما يضيع شيء إمم. هذيك c'est une pratique ancestrale اللي لازم نقراو عليها حتى ولازم الماجل يعني الماجل الماجل في كيف الجنوب ما كيف نفهمش علاش ما يعملوش ماجل في الشمال، في أي الشمال عندنا في آه. تونس معناتها الكولتور نتاع الماجل خاصة في الجنوب خاطر معناتها سورتو الأرض تبدا معناتها ستابل وفيها يمكن أكثر رمل يمكن في الشمال هما جبولات وبرشا أرجيل دونك التراب يتحرك دونك يعملوا دي سيتيرن هما مي الماجل سي موجودة برشا في الجنوب في جربة في قرقنة في معناتها قبل ما تبني دار تبني الماجل سي اون كولتور انسيسترال مي فما معناتها توا نجمو زادا اون انوف نجمو نخلقوا دوتر تكنيك دوتر ميثود يا بوكو دينوفاسيون معناها فما معناتها في الفلاحة ولا في ليكو كونستركسيون ولا في برشا معناتها حتى في الصيد دي براتيك اللي ناخذوا بعين الاعتبار معناتها لا سيونس وناخذوا بعين الاعتبار لي براتيك انسيسترال ونطوروا نعملوا حاجة أقوى فهمت مي نحطوا لا ناتور دو نوتر كوتي ما نجيوش ضدها معناتها كيما قلت لك عندك قلب هذاك tu prends soin de lui ما تحاولش تصنع قلب آخر تصنع on réinvente la roue معناتها حتى quand on parle d'énergie solaire مثلا les panneaux photovoltaïques معناتها finalement يستعملوا في des ressources limitées وباش نصنعوهم ويعيشوا 10 20 سنة mais ولازمهم des batteries وكل شيء معناتها عمرهم ما باش يعملوا كيما اللي تعملوا الشجرة معناتها الشجرة بارتير دون غرين هكا كبرها تعطيك معناتها الستوك هذاك الكربون الكل تعطيك اون ماس معناتها دو اورغانيك كبيرة اللي تبدا الكابت سي اون لينيرجي سولير تكنولوجيا انفيني يعني اي معناتها الكابت لينيرجي سولير وتعطيه لك لوح وتعطيه لك غله وتعطيه لك اوتونوم ايكونوم معناتها تمشي وحدها بالمطر وبالريح وما تستحقش مانتونونس وما تستحقش والشجره تنجم تعيش معناتها 50 سنه 100 سنه 500 سنه فهمت دونك هذايا كيفاش معناتها نفهموا ان احنا حجمنا قداش بارابول للطبيعه راهو مازلنا كي جينا وراهو مازلنا فهمت قاعدين جوست نستخرجوا توا هاي في لي ريسورس معناها وكهو فما الطبيعه كيفاش الفونكسيون معناتها هذيك نحطوها دو نوتر كوتي معناتها تولي تنتج معناتها نجم جو مانسبير دو الغابه باش نعمل اون فيرم اللي تنتج الثروات الكل دونك الحكايه هذه موجوده في العالم الكل فما عباد معناتها عملوا دي فيرم ايزون كو سو سوا ايزون كريي دي فيرم والا ايزون transformer des fermes déjà existantes عملوا لها une transition معناتها une دخلوا transition فيها يعني plus de durabilité أي. يعني في وبالله الياس يعني الاجريكولتور ديورابل تتصور انه هي تتجاوز مفهومها الفلاحي كهو على خاطر انا نراها حتى تدخل في الايكونومي سوليدير يعني à travers des montages de réseaux de troc, des réseaux de distribution يعني تدخل في الايكونومي معناتها حكيت لك وي على التروك ليشانج لي مارشي لوكو معناتها ذيك زاد لازم الفلاح معناتها بور كي سوا سيستيم اغريكول نتاعو يكون ريزيليون ما يكونش عنده كليون بركه ماذا بيه يكون عنده مثلا اون بارتي الحاجات اللي يبيعهم مثلا لي ريستورون ولا لي مارشي نتاع الجمعه اون بارتي يبيعها مثلا مدرسه قريبه معناتها يعمل زاد على المارشي لوكال فهمت وواحده وين بارتي مثلا مارشي اخر دونك زاد كيف حكينا على الايكوتوريزم معناتها هذيك زاد سي سورس دو ريفونو سوبليمونتير كيف لي توريست يبيع لهم زاد دي برودوي اغريكول معناتها يبيع لهم العسل يبيع لهم الجبن يبيع لهم معناتها الحاجات اللي ينتج فيها هو اون بلوس دو معناتها معناتها الاكسبيريونس اللي باش يعيشوها هما معناتها كي باش يسكنوا كي باش يحوسوا شفنا معناها دي بروجي في تونس في الواحات في قرقنة في دونك هذيك زاد سي امبورطون معناتها تنجم تتعاود في اي بلاصه فات كي تبدا الفيرما نتاعك مزيانه وفيها معناتها مش مونوكولتور وكهو ودواء وبالعكس تزرع تعمل دي اي تعمل ان فيرجي تعمل ان بوتاجي ناتوريل تعمل اون بتيت فيرم تعمل معناتها اون ايتابل كي تحط شويه دجاج شويه علالش شويه فهمت دونك منو تبيع انت tu dépends pas des prix et du marché
ومنه tu offres une expérience معناتها ايكو توريستيك اللي جاي من برا ولا حتى من تونس ومعاه صغار مثلا يحب اهم. يشوف معناتها توا تشوف آه، صغارنا ما ils sont complètement آه. déconnectés و les parents ils sont à la recherche معناتها أنا d'expériences comme أنا ça. أنا j'ai l'impression إنه ما ce genre de produit écotouristique ولا نجمو نسميوه حتى يعني tourisme d'expérience. باش يجي سايح شخص يعني باش يعيش تجربة معينة في بيئة معينة. تنجم تكون مع فلاح، تنجم تكون مع artisan. آمم، هذا يعني ماهوش موجود، مانيش قاعد نشوف فيه يعني قاعد يتطور في تونس على القليلة. في الساحة العامة، فهمت؟ يمكن ثم quelques initiatives على اليمين وعلى اليسار، صغيرة كبيرة ما نعرفش. أما اسكو في تونس ثم un travail qui doit être fait والا améliorer فيما يخص السياسات، فيما يخص المشرع، على خاطر قوانين، على خاطر نعطيك ان اكزامبل مثلا البيسكا توريزم. بيسكا توريزم سي باش تهز معاك عباد في الفلوكه نتاع الصياده باش يعملوا بهم دوره، يفسروا لهم، يوريهم لي براتيك في قرقنا ولا غير هاكا. تعاون يعني الباشور باش يهز لي شارج نتاعو وتدخل في منظومه هكا، يعني توريزم لوكال سيبلي. المشكله اللي واجهت برشا اطراف اللي تحب تقدم في الموضوع هذا، سي لي تيكست دو لوا. يعني في تونس معقده برشا انه باش تخرج عباد في فلوكه، يعني في السيتواسيون تاع تونس معقده مع ليميغراسيون وكل شيء. دونك ثم برشا حاجات اللي لازمهم على القليله يدزوا ويتقدموا en termes de proposition de texte, en termes d'appui politique زاد باش ها ce genre de tourisme هذا يظل عنده بلاصته على الاخر في تونس. مش كان في الاغريكولتور ديورابل، ما في حاجات اخرين. دونك نرجع لك هوني السؤال اللي هو في تونس فين نحن في الموضوع هذا. في تونس مازلنا ما بديناش معناتها finalement l'agriculture durable قعدت au niveau de initiatives individuelles نتاع des militants معناتها هكا عندنا نقاط من المنتج للمستهلك. oui mais أي معناتها لازم أكثر من هكا، لازم أكثر برشا من هكا، معناتها لازم carrément بالنسبة لي أنا l'agriculture durable تتقرى اللي باش يقرا فلاحة الكل. معناها في تونس توا معناتها أنا parmi les projets اللي خدمت فيهم élaboration d'un master على l'agriculture durable في l'une des universités agronomes في تونس. اي هاو ثم دي Oui, انيشيتيف. c'est une évolution mais ما نعرفش قداش باش تاخذ وقت معناتها باش تهبط باش تولي بالحق تتقرا معناتها خاطر معناتها c'est un module dans un master. Mais إحنا on a besoin de أنها تقرر les agronomes الكل معناتها يعرفوا شنو هي l'agriculture durable، مش يقعدوا يقراو كان على أنواع معينة متاع أشجار ودويات ودي سيستم معينين متاع irrigation. لا، الوقت قاعد يتبدل. الفلاحة قاعدة تواجه في دي ديفي كبار على الآخر. il faut être à jour معناتها لازم فلاحة وخاصة les agronomes يكونوا à jour de ce qui se passe معناتها l'évolution متاع الفلاحة كيفاش تنجم تتواصل. Donc il faut être à jour من اش معناها agriculture durable, comment on la pratique et comment on peut معناتها amorcer الترانزيسيون هذيا معناتها vers l'agriculture durable في تونس. Donc transition كي باش تصير معناتها باش تصير principalement bottom up معناتها ترافير الفلاحة بيدهم اللي يبداو هما بيدهم قاعدين يواجهوا في الصعوبات هذيا، هما بيدهم باش يعملوا ريشيرش نتاعهم باش يحاولوا يلقاو حلول. مي زاده بشوي بشوي ان شاء الله تولي معناتها اون بوليتيك معناتها تولي تتقرر الفلاحه تتقرر حتى في المدارس خاطر ماهيش حاجه ماهوش علم صعيب ياسر اي سي معناتها انستنكتيف يعني معناتها كانت كان تلف تتقرر تاريخنا نحن تتعلم منه برشا اي حاجات يعني. معناتها طفل صغير نجم يفهموا الحاجات هذوما راهو فما تربه حيه. اي وعملنا نحن فما اورغانيزي دي اتوليي في مدارس في سجنان عملنا دي ديزاين دو جاردان بيداغوجيك. دونك الصغير كي تحكي له يفهم معناتها راهو كي يرى قدامه يعني ومعناتها توا الصغار في السيستم إدوكاتيف نتاع توا تلقاهم معناتها يمشي في باله يعرف الطماطم تجي من كارفور معناتها ما يعرفش حتى فلاح وشكلها النبتة كيفاش ويعرف من السوبر مارشي يمشي مش كان الصغار داير برشا عباد تصور. دونك فما خدمة كبيرة للاستخدام مع الصغار وتغربهم معناتها هذه الفلاحة الطبيعية بالبيرماكولتور بالاغريكولتور دورابل سان معناها فينالمون خاطر
قد ما الفلاحة الأخرى معناتها فيها الدواء وفيها الرواح الخايبة وفيها الوسخ وفيها معناتها يهربوا منها العباد معناتها تولي قاعدة لي ماشين معناتها ولات فيها برشا فلوس وبرشا انديتمون. De l'autre côté, فما une agriculture durable, possible, qui peut être productive et belle en même temps معناتها أنك تعمل فيها جو معناتها وتمشي تهز صغارك يخدموا يزرعوا نباتات يقطفوا شوية نوار يقطفوا شوية غلة. فما برشا ناس أكثر الناس تنجم تخدم dans des conditions معناتها خير تخدم تحت ظل الأشجار وهي معناتها من غير دويات ومن غير كل ماسك ومن غير فهمت دونك تستعمل في حاجات ناتشوريل تستعمل في داها دونك سي توت اون ايكونومي اللي معناتها لازمنا نمشيو لها معناتها. مزيانة الإيماج اللي صورتها اي يعني انا نشوف فيها من عالم اللي هكا معقد شوية وخرجت انت بالباهي الديفو نتاعو العالم زينته هكا. اي مي يا ديمونسيون بوليتيك زاد في الحكاية. لازم منها ديمونسيون بوليتيك خاطر اون اي دي زيتر بوليتيك بوليتيك زوز با دي ماشين دونك هذيك زاد امبورطونت لا بوتي لا بي معناتها تبدا بلاصه معناتها فينالمون بلاصه ما بروبيس معناتها مش الحياة تكون موجودة يعني اي معناتها ظروف للانسان معناتها مزيانه للانسان معناتها سي تري امبورطون. اما ليماج الاخرى نتاع دي ماشين واحد يعطيك الصحة الياس والله سيتي اغريابل هزيتنا يعني من بليزيور يونيفير وفرد وقت تعلمنا يعني سيتي با ماجسترال هكا وهكا وزينتها لنا بالباهي. مرحبا بك يعيشك شكرا جزيلا عايشك. إلى اللقاء.